العسكري اللي فوق كي حكم الفليزه جاتو ثقيله، عاونوه تاعنا الزوج منهم طاهر بوجري وحاضر هنا في العلمه، قال لهم هي ثقيلة بزاف. تكلم له مزنان علي، قال له c'est le bloc chirurgical. عقبوه دكتور زكا ركب في الطيارة، راحت فليزة مليانة mitraillettes. شكون يديرها؟ ما يديرها غير زكار مسعود. والسلام عليكم. كي جا مع الطبة في طيارة نتاع عسكر فرنسوية وهاز فليزة مليانة mitraillettes، شكون يديرها؟ عبقري، عبقري. هذا هو. الله يرحمك. بعد الاستقلال كي جا رجع تلاقيتو؟ تلاقيتو، إيه، تلاقينا هنايا، هنا يمشي يدور وعرضنا حتى للدار. إيه. واش تعرف على تسمى الاخلاق تاع مسعود؟ واش الاخلاق؟ بحال قلت لك، بحال فهمتني. ما كانش مسعود، نار تشعل. قال لك الخير مليح الانسان كي يعدو. هذا من الاشياء اللي تكون تسمع عليها، الجوانب الخير اللي كان يديرها هنا في تزرعها في مدينة العلمة. ماشي غير كنت نسمع، كنت نشوف فيه، كنت يعني نبري به. مادام نهار يجي العلمة ولا يجي العلمة، الناس الزوالية كل يلايمهم وكل يهزهم في الطوموبيل تاعو في المرسيدس، يديهم يكسيهم، يديهم للحمام، يديهم، اللي لقاه في الطريق. ظاهر نهار يجي لهنا العلمة تسمى في شطر البلاد. أولا نشفع عليه على حاجة اللي دارها لنا فيما يخص الرياضة، البالو. كنت أنا وعد كنت لاعبي تاع بالو هذاك، نشفع عليه جاب لنا car من الماريكان، car على بالي جاب car من الماريكان، وال car هذاك على الأول ما حبش يمشي، جاب لنا des moteurs بيخدم ال car. داير ال car هذاك رحنا به plusieurs déplacements لتبسة لسوغاراس لهذاك، هذه déjà حاجة هذاك. قلت لك الشيء اللي داروا العلمة، نظن باللي ما كانش واحد اخر دارو. كان عمي كان محسوب حبيب تاعو، كان حبيب تاعو، خاوه، شغل خاوه. كان عمي يروح لهم للدار، يروح كان عجوز ربي يرحمه امو، اسمها عجوز، نوارة ربي يرحمها، كانت هذاك كان يروح للدار كلي خراهم خاوه في بعضهم. هذا الشيخ عمي هذا كان حبيب، تاع قسنطينة اسمه الفرقاني. الفرقاني، كان الفرقاني يجي حتى لهنا. donc عمي ربي يرحمه كان، قلت لك فنان وموسيقار ويغني وهذاك، ومسعود زكار هي شي هذا كان كي يجي لهنا يديه القصر تاعو هذاك ويقصروا ذم مع بعضهم. داير هذه في القصر القصر المكتب. تاع مسعود ربي يرحمه. حضرت الخيرية كما كان يدير الخير بزاف في الناس، كان ما كل خطرة يدي 5 6 7 للحج، مع الحج. كانت داير، كانت امه كانت تم في الحج، كان يدي منا جماعة بزاف في الحج. الجمع هو اللي داروه، هو اللي تابع عليه، وكان ينفع فيه ياسر. حضرت الوفاة تاع مسعود؟ أنا حاضر، أنا ثم، أنا قدام العجوز، أنا قاعد أنا والعجوز هكذا، وال cercueil قاعد قدامنا وأنا قاعد مع العجوز، أمو تعرفني مليح. ما لو قاعدين ثم هكذا، وحكي لي العجوز كيف حكت لنا، قالت لي شوف، قالت لي العشية جينا نديروا العشاء، قال لنا مسعود ما ديروش العشاء، العشية نروحوا نتعشاو في ال restaurant. قال لخواتاتو العجوز، قال لها ناكل اليوم في ال restaurant ما ديروش العشاء. قالت له معليش يا وليدي. قالت له مالا كي يقرب العشاء دزنا ال chauffeur يجي يدينا. قال دزنا ال chauffeur جانا، هذه من فم امو يا اخي الله يرحمهم في زوج. قالت لك رحنا نتعشى وتعشينا في ال restaurant، خلصنا العشاء، قالنا روحوا تروحوا انتم، انا من بعد راني نلحق. قالت لك عييت فيها وليدي، هيا نروحوا كل مع بعض، لا تقعد هنايا نمشطنا نقول لها مشى هيا نروح. قالت لك ما قعدنا شوية، ما كانش نص ساعة جانا الخبر مسعود مات. بوتفليقه مساميني، طالب البراهيمي مساميني، صلينا مع بعض. هذا غاشي وهذا جا من العالم، جا من الجزائر تقلبت، انا الجزائر تقلبت، العلم كلش كل ما يشتيش مسعود، مسعود الشعب كل يشتي. لكن التاريخ يأبى أن نقزمه، قد نستحي من فعلتنا ونقول بتعبير مقدس، ونقول وبكل بساطة: إنه عظيم، إنه عظيم بكل ما تحمله هذه الكلمة من معاني الإجلال والتقدير. نقول ذلك من باب إحقاق الحق، فالرجل في ذمة الله، ولا نريد جزاء ولا شكورا. ولو أنه بيننا لزرعنا على صدره نياشين العزة والكرامة. وبكل بساطة مرة أخرى نطلب منك يا مسعود زكار المعذرة.